وهذا الماتش كنتمناو نخرجوا اما معادلين ولا رابحين. شي نتيجة من غير هذه ما تكونش راضيه، ولكن الكره هي هذه. راه فراقي كبار، كاين اللي خسر ب10، كاين اللي خسر ب8 بحال الرجاء، كاين اللي كيخسر ب5، وهذه هي الكره. ان شاء الله احنا عندنا ثقة كبيرة في الفريق ديالنا. هو المقابلة ما غتكونش سهله، ولكن بعزيمة الرجال ان شاء الله غادي يتوفقوا الدراري ان شاء الله. احنا وراء الفرق المغربية كاملة في المحافل اللي كيمثلوا المغرب في المحافل الدوليه، ولكن كيبقى فريق الوداد الرمز، وكيبقى 75 سنة من العطاء، فان شاء الله غيتوجوا هذا بواحد التاهل من هذه المجموعة الصعبه. جينا من مونريال، جينا بالطوموبيل 8 السوايع ديال الطريق تقريبا، بتنا هنايا هاد الليله. كلشي من مونريال. اخويا كلشي من مونريال، وحنايا ولاد فاس، ونشجعوا ان شاء الله الوداد، وديما وداد، وان شاء الله نتمناو التعادل ولا الربح، وان شاء الله هذا المجهود اللي درناه كامل ما يضيعش في والو، ال joueurs يديروا اللي عليهم ان شاء الله بحول الله.